In the ancient Al-Halbani area of Syria's capital Damascus stands the Modern Library bookstore. It is owned by Bashir Jarkas and boasts a collection of over 100,000 books. It has been a local landmark for nearly 6 decades. The 80-year-old Jarkas has dedicated his life to sharing his love for reading with the community. كتاب حياتي. الكتاب أنا ما بحسن أنا أقعد برا يعني بدون ما أشتغل بالكتاب. أنا لو كان أحيانا مرة كسرت رجلي رجلي مكسورة قعدت بين الكتب ما بحسن أقعد يعني بالبيت ما بحسن أقعد لازم أقعد بالمكتبة. والله نستمروا بالقراءة. هذا الاستمرارية بالقراءة هي بتفيدهم وبتفيد أولادهم وبتفيد المجتمع ككل يعني ما حرام يعني الواحد يهجر كتاب. His grandson, also named Bashir, has followed in his grandfather's footsteps by working at the bookstore. He plans to continue the family legacy. الكتاب بيضل له رونقه انه خلص انت كامش كتاب وعم تقرا، حتى لو صار في PDF، حتى لو صار في اختصارات على النت، حتى لو صار بضل له رونقه الكتاب انه انت تفتح الكتاب وتقرا وتقلب بين صفحاته.